بغيت نبوسك. خويا العزيز. عمي هيثم الغزال. انا خويا هيثم راني قابط طريق، مازال لي واحد ساعتين هكاك و20 دقيقه. انا فت ساراغوسا، فت ليريدا ساراغوسا. دابا المهم انا في واحد الدوار، دوار تيسا، فهمتيني، سميتو الفخارين، واحد الدوار سميتو الفخارين بالعربيه. ايوا المهم كبر في راسك، كلوا اموالكم، راك عارف، قبل ان تاكلكم. انا جاي اخويا هيثم، انا قلعت، هانت 1:50، يلا طريق السلامة، انا جاي الحبيب. خويا نبيل العزيز الغالي، مرحبا بك السي نبيل. انا خويا انا كنقاد لك داكشي ديال ال restaurant، انا كنقاد لك داكشي على حقوطه، كنساينوك اخويا نبيل، هادشي ما بقى لك والو، كتكون خرجتي من ساراغوس. مرحبا عمي نبيل، انا راني خدام اليوم اخويا تباي. انا السي نبيل، انا اخوك هيثم، انا عمي نبيل، ها كويسات. انا غادي تشرب ليا الحليبه والتميره الحبيب، انا نمشي نجيب لك التمر. يلا انا السي نبيل، انا الحليبه انا عمي نبيل كسكس كيوجد، وانا اللي وجدت، ما وجدت والو اخويا، ما وجدت والو. يلا اخويا نبيل، احنا كنمشيو. انا الكسكس، انا تشهيت الكسكس، عثمان بغى الكسكس، خويا نبيل تا هو بغى الكسكس. ها هو خويا نبيل، ها هو انا عويت عليه اخويا باش تشوفو. يلا والله الا عسس غادي يصوني. ها هو جا، ها الا جا. على السلامة، على السلامتك العزيز الغالي. اي ضوي اللي جا. ها عمي نبيل، انا الحليب ها هو. الله تبارك الرحمن. انا double biceps، كي جاك المهم سي ال double biceps؟ غزالة تبارك الله، مضادة مضادة. كي جاك ال triceps؟ تبارك الله تبارك الله، ما شاء الله. ثاني عندك ال triceps، عندها واحد double biceps، هانتوما ها double biceps، تبارك الرحمن ما شاء الله. خويا نبيل العزيز الغالي، جاي مشمش عليا اخويا، على السلامة. جاي مشمس اخاي، والله الا تشمس بالله، على السلامة. انا بيكو كنتي installé تي هنايا، شوف وتماك وتما ما يهضر حتى واحد، ماشي مشكل، راك تجيبها. ملي ما يهضر حتى واحد، جا شوف راه ملي ما تخليهاش هنا، جي جيبها هنا، جيبها هنا يا بلاصه. الله يبارك، ما شاء الله عليك. موضوعات كلها حسنات، صلاة الرحم. المهم ها هي طلع على خويا نبيل. احنا كنحمدو بالسلامة لولدي نبيل. ما هادي هو خويا. انا عمي هيثم الغزال. الله يجيك الخير سير اخويا، الله سيدي، كبير. الطوموبيل ماشي نحيدوها. لا لا ماشي مشكل، لا نهبطوا نهزو داكشي الاخر، ها هما. شوف شوف شو العذاب، شوف شوف فين راني وشوف فين راه، وشوف ما كي كنقولوا كيتقاتل وواقف معايا. ها هو. جايبين لي batido حيت هنايا مازال ما عطاهم لي. primero ياك؟ C'est primero. خاصك دير لها وجبه. الله. الله. يا السهل. الله الله يعاود السي نبيل، ها هو اخيرا. الوجبه. العزيز الغالي. يلا. خويا العفو. ها هو سلي هنا. زيد. هادي زوينة هاد اللعيبة هادي، سير اسيدي سير، ها كتدخل direct للدار. ديك للدار، ها كيجي. السلام عليكم. الوالدة. كتقول لي الحنان. كيف بقيتي؟ واش مزيان؟ الله انت يطول عمرك. الحنان، انت الحنان. كي جيتك؟ انت الحنان. الرضاعات ديال خويا هيثم. الحنان عليك دنيا واخره. توحشتك. يعطيه لك طعام في الجنه يا وليدي. امين امين. هذا خويا. ما كاين انا الحنان. هادي ديالك، يلا. اجا امي تعطيه انت الوليد. هذا المهم تاع المهمة ديالك. اش جاب هذه ديال الوالدة. هذا ال cadeau ديال الوالده انا. ضروري. انا عمي نبيل، هذا cadeau ديال الميمه العزيزه الغالي، cadeau بك ديال يا الميمه. ولدي. عزيز الله يخليك، لا حاجة ما كاين ما دايرهاش. كبر بك. انا لا الميمه صاحبي. الميمة. بسم الله. ها هو. سهل كل خير. انا خويا. يا ولد الخير. هيا المهم تشربات والحليب، بسم الله. بسم الله. أنا بسم الله، انا خوتي، ها بالصحة والراحة. احسنتم. زيد زيد. عاوني زيد. انت. شتلب الحليبه، تبارك الله عليك، خمسة الخموس يخليك اللي عزاز عز وتشرف لبيزة. بيهم والله الا العز لبيزة. ويشاركوك الفرحة. ما عندي بغيت نجيب اختي زليخة. نجيبوا ال cadeau الصغير. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها هو ال cadeau. زيد اخويا زيد، شوف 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 احسن أنا cadeau. زوليخة. زيد اخويا زيد، اللهم بارك، ما شاء الله. اجي اخويا نوريهم هذا كنت كنشوفها في فيديوهات، هذاك صغيور وطلعت عندي لها هذا. شوية رجع شوية، سبحان الله العظيم انا صدمتيني دابا، راه كان واحد من المشاهدين كتب لها، كانت واحد الايه حيدناها ودرنا ديك الايه وانا صغيرة. فكرت قلت نديرها هذه من عند الله، والله الا. اجي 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 اخويا. سير، انا الشهاد الصغيور كيبان لكم الله ديما يدير لك الخير. وزاد نديرها واحد كبير. دايرة تما واحد التصويره ودايرة. ويجي هو هذاك. احلى صوره. أنا الوليد. ايات قرانيه. صحابكم خويا هيثم الخيط ولا؟ ما الله شاء يرحم الله. الوالدين، انا عارفكم كبرت انت فيا فين ما مشيتي. غالي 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 يا الغالي، والله يا الغالي. رجل هكذا، زيد غيطلقوا غيطلقوا، ها انت شوف كحز عندي، ها. تبارك الله زليخة. زيد عندك. سالكم. ها نفسي زليخة، ها. الله زعما ربي لقنا بولاد الكبيرة. يلا. والقلوب زيدوا ليه الكبيرة. شوية. الله يلينا هذا ليمن. فضل الله علينا. ليمن، لا ليمن ليمن. لا لا، هكا هو هذاك خويا. ما هكذا صافي هيثم، صافي. شو لا مازال طلع ما شاء شوية. الله، لا. شوي شوي، سيري لا، ولا لا، لا، ولي. لا، كتشوفوا منين مزيان ولا هو هذا؟ هذا هو هذاك اخوتي. غادي نغيز الفوق. من هنا، شوف شوف. انا عارف. هاي بان، لا ها. لعندك لعندك. صافي طلق. هذا. هدا ها هو. هلا. شكرا بزاف. انا تستاهلي. تستاهلي، انت كون خير. يا ولد الكبيرة، يا القلب الكبير، يا الحنان. حتى انا الطريق صغير انت عندي لا واحد. العائلة الكبيرة ديالنا كامل، الله يرزقك بعزك بكرامك. يلا انت بعد نباركي الطوموبيل. غادي نردوها البليص. شنو؟ هذه اصلا هذه هي بلاصة. صافي غضبات ورجعت، هذه غضبات. دابا. هذيك فيها الايه كريمه. آية. ايه الكرسي. لا. الصحة والراحة اختي. الله يعطيك الصحة والعافيه. يلا كي جيتك. العز لميزان اخويا، راك راجل بمعنى الكلمه، راجل السلام عليكم. بمعنى الكلمة خويا نبيل. والله بزاف الناس كيعرفوا هذا الراجل هذا الطيب، يعني من العائلة ديالي، وكاينين الناس الحمد لله القناة غادية وكتطلع وكتكبر. هذا خويا نبيل، رجعوا للفيديوهات الاولين وغادي تشوفوا خويا نبيل شنو دار. كنهبط عند الميمه ديالي للمغرب الفاس ودار شي حاجة اللي قليل الناس اللي كيديروها. وبغيت نوريهم واحد اللعيبة اللي هي بلاتي. انا فاش مشيت عند الميمه انا مشيت على حساب خويا هيثم ياك، بست لها رجليها على حساب هيثم ياك، كنهز هذا غنبوس لها دابا رجليها على حساب ام المغاربة كاملين والعربية. والله تتهزها، لا غادي ها انت هزها، والله تدير. انا مزاوقه مزاوقه. الاجيال لو كان ام المغاربة. لزدته ولو كان فيه فنائي، أماه لو كان أمري بيدي لرفعتك لعنان السماء. في الاول كان خويا هيثم، لن يوفقك إلا الله. ام المغاربة هي أنا هذه والله ورباتنا كنا. إلا حسنة من حسناتك، الرجال. والفضل لله رجال، ثم لك هذو أماه. يلا نباركيو الطوموبيل. أنا فيه اليوم كلهم رجال الحمد لله. فجزاك الله العائلة عني خير الكبيرة ديالنا الجزاء. كلهم فيا صاحبة كنشكرهم، الفضل كنتقدموا الباسل لهم الشكر الجزيل. ويا صاحبة العطاء، هو خويا هيثم، ها الرضا لا عز خويا هيثم. أيتها الجوهرة الراقية، المرضين الذرية الصالحة. إليك الله يا يصلح صاحبة أمركم. النبع الصافي، الله ينفع شأنكم. للتي مسحت دمعتي وغسلت حسرتي، للتي أطعمتني ابوين هما وسقتني كل شيء، بيدها، الاب والام هما كل شيء. صدرها مسكنا لي وعينها حارسة لي، أهدي إليك هذا اللقاء. نقدر اختي زليخة اللي جمعنا حتى هي اللي جمعنا مسكينه، الله يخليها. الله يجمع صافي، سبحان الله العظيم، كيقال خويا نبيل هذا السبب ديالو الاخت الكريمة زليخة هي اللي زليخة مسكينه. وقطع مسافات وجاي يشوفني. نجيت راه. من برشلونة خويا نبيل جاي لعندي. عفطه وحده. لا عنده هادو خصهم ضروري يشربوهم علي انايا، فهمتيني؟ سبحان الله، وجاب لي les batidos اللي خصني نشربهم. هادو obligé، وهذا داك سميتو اللي هذه ريسونانسيه التالية اللي وهادو obligé خصو يشربوهم. مزيان. مزيان. الله يسلمك الحبيبة العزيزة والغالية. قال لكم مسقم الكسكسو. كيبغى نبيل. لا اللي درتها مسقيها. لا دابا دابا يعني. خلاص نباركيو ونطلعوا. واخا صافي. السلام عليكم. ورحمة الله تعالى. هذا cadeau ديالو حويجاتو. كيسكر الوالدة. انا مشيت لعندهم الله عليك خمسة بخلوص. درت له، قلت لهم انا هو هيثم، فهمتيني؟ كلشي والله الا مشينا قربت في كرشي وكنهضر معاها هكا زعما بغيت نقول لها. والله ما كنتش وحشناك ملي جيت المغرب. والله الا اخويا المغرب ملي تلاقيتي مع هذيك. جايباني غير الوالدين ها. والله درجت وليدي ودرجت ولاد. تزول لك كيف بقيتي؟ هانيه بخير، بات اختك مزيان بنيتها والحمد لله الحمد لله. لسه صغيرة دابا تزيد دابا. هز هذاك العيب اللي مدليه لا الذي لا يضر مع اسمه. ولكن الا كان ما يجيش. شو انا جبت هذا حيت قلت لي كيكون. يكون البنات. ها هي ديالي وها هو ديالك، عاد خديت واحد ليا واحد ليك. واحد ليك واحد ليك. يلا. ها عيش هنيئا لك. الله يعطيك الخير. قد ياكلوا اموالكم قبل ان تبجلكم. انا اختي شي معاه، انا اختي شي معاه. ريح يلا كي جيتكم اللي يمكن كيكون. يكون الباب. لا دابا ما كاينش اليوم جيتي مع الصاد صح. جايد معايا في الصحة. كلوا اموالكم قبل ان تاكلكم. بيس عيش الحياة. نعاونكم الوالد نفسر شي 7 فلات. ها هو جا الكوزينة. ها هو. اجي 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 فتل لهم كسكسوز. انا فتت لهم. ها هو جاي باغي رجعتو يفتل لهم حرشة. كسكسو، ها. انا سيدي بسم الله الله. يبارك. احنا غنشقى. انا نشوفوا بعدا هاد الملحة واش هي هذيك. يا هادي. أنا غادي نشوف دابا. شوف، شوف. بسم الله. عطينا الخبر، عطينا الخبر. مازال شوية. شوية. لا بس ملحة. لا بصح كتصاوب في الماكلة ناقصه ملحة زليخة. اختي بسم الله. ذوق ذوق الاخرى، ذوق الاخت الاخرى. زليخة قالت لك ذوق من هذه. صافي اذا انا شبعت غدا. سهل كل خير. بسم الله. هذه كنت الوالدة. ذوق ذوق هذا. كل واحد ذوق. هذه مزيانه. ولا خدرت مرقه. اذا هذه الوالدة هذه مزيانه. اجي بحالك خليهم يسقيو الله خويا. الله يصبهم مسكين تما في لاباط. الله يحفظهم لينا يا ربي. هذا ومن هنا الوالدة. ومن هنا تحية للنساء ديالنا، تحية للنساء ديالنا العربيات اللي الوالدة. مساكن كيتوموا ويضربوا تماما في الكوزينة ويجدوا ويعراقوا. ربي يحفظهم لنا يا ربي. هذا ضمين. انا سيدي هذه كلوا اموالكم صافي. قولها يا تقولها انا ما في. كلوا اموالكم قبل ان تاكلكم. المهم دعوا معايا يا ودعوا معايا يا من هنايا شو سبحان الله هذا نبيل وجا وكنت كنساينو يجي ان شاء الله باش غادي سبحان الله نبيل مع نبيل واحد الاخ نبيل مرحبا. من واحد صيفط لي باش نشري cadeau لميمتي. ملي غادي نشري داك ال cadeau يا انا سلام. غادي نشاركو معكم. تحياتي لكم. خويا نبيل الله يا يكثر الخير. نبيل. راني باغي نجيب معايا كما كتبش اخي اختي ناعمة وخويا صلبه. مصاب كنت والله. جبتي اختي ناعمة الاصل الطيب. اختي ناعمة راه غير داوي كي كنقولوا انت راكي عارفه حول حال خوك هيثم. والله مسكينه اختي ناعمة راه بفضل الله راه هي ومازال هي اللي مسكينه واقفة مع جميع الدراري المساكين اللي محتاجين. تما كاع تما. ومازال حاليا راه كيرجع الخير ليها من بعد ربي سبحانه. الاختي ناعمة الاصل الطيب راه هي زعما هي اخت وام ديال شي دراري تما في برشلونة اللي مساكن عايشين في الزنقة. راه زعما داك المراة راه بوحدها زعما اش غادي نقول لكم، الله يجعلها لك ميزان مقبول. وخويا صلبه صبليوني مسلم وكيدير لي بزاف د المسلمين مازال ما داروا. من هنا كنقدم تحية لاختي ناعمة خويا صالفه من النقلة الطيبة، وهما اللي كاينين تما في برشلونة بمنطقة برشلونيتا بالضبط. شي كاع الدراري اللي كاينين تما على برا داك الانسانة كتعامل معاهم واحد المعاملة كان داك الناس افراد من العائلة ديالها. يعني عليها خص الواحد ما ينساهاش، هذيك هي هذيك اختنا الاولى والام ديالنا. كيقول بغينا نشوفوا ناعمة. انا ما انت كرهتش المهمة. ما كرهتش اختي ناعمة تطلع لهنايا وتجي لعندي مرحبا بها والله الا على راسنا وعينينا. هي كاينه الدار كبيرة كذلك بحالها، هي هنايا لقيت هاد الاخت هذه اختي زليخة. تا زليخة بحالها. هي مضيفه هنايا مكبره بينا. ناعمة te queremos سالفا te quiero احسن سالفا في العالم. ربي يحفظكم ربي يحفظكم. ناعمة راكي في القلب وعزيزه وغاليه. ناعمة ما خصهاش ناعمة راه اختنا وتبقى اختنا، وداك الشيء اللي كدير مع الجالية المغربية مساكن اللي ما فحالهمش راه داك الشيء بزاف زعما راه داك الشيء. الحليبه والتميره ان شاء الله ديالك هذه. انا هذه داك ناعمة. التمرة صلبه نشربها، انا داك التمرة صلبه صلبه توضاتي لي. ها واخد حقكم ها ديال ناعمة اختي وصلبه. ناعمة. يلا بسم الله. لا لا صلبه اختي ناعمة صلبه وناعمه بسم الله. انا ها انت خويا صلبه اختي ناعمة بسم الله. هذا مع السبليوني يا جماعة. صلبه mira come tu dátile con un poquito de leche. Pero no de burra, esta leche buena, leche de las buenas. التقاليد Bismillah. ديالنا ديال Están las costumbres cuando uno llega de primera vez a casa de alguien. كاين اللهم بارك. Salud y fuerza al canut. يمكنش تكون وصلتي للتالي ديال الفيديو وما تكونش مشترك مع خوك هيثم. يلا اللي ما مشتركش يشترك عند خويا هيثم، وتحياتي ليكم، خوكم هيثم كيبغيكم.